اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون. وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون. وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون. وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون. وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون. وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون. وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون. وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون. وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم
كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون اللهم صل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد صلى الله عليه وسلم كلما غفل عن ذكره الغافلون